احنا باي مجره؟ حولها والله اعرفها. درب التبانه. ليش؟ اهلا بمجره مالتي، كل الكون يتمحور حولي، جد والله مو شنو بابلون؟ هذا مول. مول بابلون مول، لا قلتي مول. خالك اعطاكم الورث؟ طانا الورث. اي. لا صدق شو فكرتي هواي. لا، لقينا ضحية. بس دقيقة بس دقيقة بس دقيقة بس دقيقة بس دقيقة. okay. بس دقيقة. يلا دقيقة. احنا باي مجره حاليا؟ يلا لقيت. درب التبانه. ليش هذا هيك؟ يعني صح. ضربتيني بيها؟ صح. زين ليش درب التبانه؟ ايش معنى؟ يعني هاي المجرة الوحيدة اللي بيها بشر. لا. احنا بيا مجره حاليا. اذا اجوا علينا فضائيين قالوا لك منين الاهل؟ زين. بالتبانه. لا، which galaxy we are؟ I don't know. احنا وين؟ كوكب الارض. كوكب الارض وين صاير؟ يم نجم اسمه الشمس. درب اللبانه. ما بيها اصلا، وين اكو هيك؟ لا، ايش بيها؟ ليش يخابرون على الراديو؟ ليش بخابروا على الراديو؟ منو علي الوردي؟ رجل اعمال يسوي مشاريع ضخمة حاليا في بغداد. لين اكو مدينة اسمها مدينة علي الوردي؟ انا اللي اعرفه انه هو عنده كتب هواي، مؤلف كتب، بس هو شنو اصلا ما اعرف. يعني انا مركز الكون وكل الكون هو غسان. هذول اللي منرفزينك، الناس اللي بعدهم عايشين بالكوكب. اي، ليش يخابرون على الراديو؟ اي والله ما ادري ليش بعدهم التحديث متاخر عندهم. انتم كلكم تعملون لاجلي، انا هيك انظر هسه للحياة. يلزم المايك. في اللي مجره غسان. اي، هم ما متحدث، وقف عندهم التحديث. حدثيهم انت. انا حدث، انت دا تحدثهم. بعدين راح اروح احدثهم. ثورة العشرين يا سنة صارت؟ القرن العشرين. 1920. زين شنو التبانه؟ يعني شنو التبانه؟ بيها تبوله. ها؟ حرفيا يعني. حرفيا. حلو، جيل 2000. بس دقيقة، هذه أجوبة الناس اليوم بحلقتنا، وأنتم شنو أجوبتكم؟ شاركونا بالتعليقات.